السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في قناة كازا 36 تي في من افريقيا، ماشي من امريكا، من افريقيا. اليوم غادي تكون عندنا واحد الحلقة مميزه. قبل ما نبدا كنشكر جميع الاخوان والاخوات اللي كيلتحقوا بنا، كذلك les j'aime و les partages، وكنشكر جميع الاخوان كل الاسم ديالو. وما تنساوش بارطاجيو معنا الفيديو، كذلك ديروا j'aime و abonner باش هذه القناة تكبر ان شاء الله. وكيقول لك اللهم كبه ديال النحل ولا شواري ديال الدبان، حيت شي وحدين قال لك ما كيتفرجش بزاف. ماشي مشكل عندي انايا، سمعتو بلاتي. ما بداو، شفتو هادو راه الكابران ديال واحد الدوله، كابرانات ديال واحد الدولة كاينه. القجع وفينك؟ هادشي اللي ليق ليهم، فين ما كينوضوا كيعطيهم. كل نهار كينوض لهم واحد، نهار ليهم بوريطه، نهار ليهم القجع، هلال، الشعب المغربي بري على اللي كيترأسهم جلالة الملك، الله يحفظه والله ينصرو والله يشافيه. اخوان اخوات، مرحبا بكم. واليوم الحلقة ديال اليوم غتكون متميزه. الحلقة ديال اليوم هو الفرحة والاحتفال ان شاء الله ديال تنظيم شرف تنظيم كاس افريقيا للامم 2025 والمندبه في الشيراتون. مرحبا بالجميع. كل شيء كيعرف ان هاد السباق على هاد الشرف ديال التنظيم هذا كان واحد جوج ديال الدول، دولة ديال الهوكيستان ودولة ديال المغرب، هذيك الدولة اللي كاينه هكا. وشكون شي كيعرف ان راه ماشي غير تجي ونظم بطوله افريقيا، خاصها تكون بالهمه والشان، وتكون عندك واحد بزاف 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 ديال الحوايج اللي خاصها تكون توفر عليها باش غتنظم هاد اللقاء هذا، هاد الحفل الافريقي. والحمد لله المغرب دائما موجود، دائما موجود موجود. جيو دابا، قال لهم جيو دابا قلبوا التيرانات، جيو اللي بغيتو تجيبوا. وكما كتعرفوا ان افريقيا مثلا، الاتحاد الافريقي دار واحد كره القدم، رفع السقف ديال المعايير باش ياخذوا الدولة اللي غتنظم، اللي غادي تشرف على تنظيم هذه المظاهره. وكل شيء شاف بما ان كانت واحد الشركة المانية مشات للتيرانات ديال واحد الدولة هكا، وهما كما كيقولوا هما فرشوا راسهم براسهم. واش هذيك اللجنة غادا كدير، هما بركين كيصوروا، اذا بينوا الاخطاء ديالهم، شافهم بالعالم كامل شافهم. واش عقلتوا على داك دخل واحد شي، المهم حاشاكم، المهم راه عارفين الفيديو، لقى التيرانات ما كاملينش، ما مجهزينش، الغرب الله. وجايين كيهضروا على المغرب ما عندوش ما سيدي عندكم نتوما، ملي عندكم علاش بالماضي؟ ياك الناخب الوطني باغي غير باش يتريني، غير باش يتريني بالفرقة ديال المنتخب ديالكم اللي ما اش غنقول لكم، ما لقاش فين يتريني. وسيروا هضروا معاه، سيروا هضروا مع بالماضي، ما يقولوا لي كواليس، يقولوا لي مؤامره. ما لقاش فين يتريني ولا باغي يمشي لتونس. تحية للتوانسه، وكذلك ما نساوش تعازينا لليبيا، وتحية للشعب الجزائري اللي كيحبنا وكيبغينا. اما هذوك الشياته ديالكم والكبرانات، الله يعاون عاونهم. المهم تحية لكم. كما نكمل الكلام ديالي، ان المغرب راه تصوروا المغرب قدم لهم 24 terrain، 24 terrain على l'entraînement، غير les entraînements. وهذه حتى في l'Europe راه ما كتوقعش في اي تظاهره. والمغرب كاع قاد دائما موجودين. والله الا المغرب الا والله حتى المغرب الا واعر عليكم، بالله بالله العلي العظيم. وتصور جايبين واحد من منين؟ من South Africa، هذاك النصاب ديال حفيد مانديلا، وعاطينو الفلوس، كيقول ليه هضر ولا يهضر على البوليزاريو، هما باركين عليه تمايا. بلاتي بلاتي، البوليزاريو عطاو الفلوس وقال ليه هضر على البوليزاريو، وقال لهم حكا وهادي، وبقى كيعير. راه تما فين دقات لكم البيكوره، تما فين تقولبتو. اولا كتعايروا في الوحدة الوطنية ديال المغرب، ثانيا هذوك المرات ديالكم اللي كيقولوا اعطيه البنان وكل بنان. دابا سير قلب على البنان، قلب على البنان دابا. هاد سمعوا واحد الفيديو d'Afrique، الشعب يريد la Coupe d'Afrique. هذه نهار كان عندهم موتسيبي، عقلتو نهار كان عندهم موتسيبي، داروا لي عيد ميلاد، هاي داروا لي عيد ميلاد، ما خلاو ما داو. تصور شهر هما كيدوروا به، شهر هما كيدوروا به، لبسوه هذاك البرنوس ديالهم هما. تحية لسعيد ابرنوس بالمناسبه. لبسوا الابر، لبسوا البرنوس، داروا بيه، داروا ليه عيد ميلاد، جابوا ليه العيالات، جابوا ليه تكشيطات، جابوا ليه الطفلات، جابوا ليه جابوا بقاو يصغرتوا ويتصوروا، داروا بيه طيارة هليكوبتر في الماء. خاصو عيد يجري، خاصك شي حاجة لاباس لي، خاصك شي حاجة لاباس لي. يا شتي انتما تفرجتوا، شهرتهم الدوروا بيه. ومزيدك على هذاك الشيء كاع الدول الافريقية تقريبا كلهم حيدوا لهم الكريديات اللي كانوا كيتسالم، هذاك دفتر الكريدي اللي كاين عند مول الحانوت حيدوه لهم كاع اللي عنده كريدي حيدوه. علاش؟ غير باش يقولوا حكا راه كاين البوليزاريو، وكذلك باش يقولوا لهم حكا ما حكا باش يعاونوهم في الترشيح ديال كاس افريقيا. ولكن نسيتو راه كاين واحد السبع تمايا سميتو فوزي القجع، مغربي قح، وحنا كنفتخروا كمغاربه بهذا الاسد اللي كنشكروه بزاف. كما قلنا الملاعب، كذلك البنية التحتيه، الحمد لله البنية التحتية المغرب الحمد لله ما شاء الله، القطارات، كاين ال TGV، كذلك كاين كما قلنا خلاص سليم 24 terrain. وعاد بزيد الحكام، تصور حتى les arbitres دار ليهم اش دار ليهم؟ دار ليهم تيرينات فين يتريدوا. ما عمركم ما سمعتوا هذه، ما عندكمش هذه، ما عندكم والله ما عندكم وما عمركم ما ديروها. ولكن اش غنقول لكم، المغرب غادي ينظم كاس افريقيا 2025 ميلاديه، وتاتوما سيدي غادي تنظموها 2025 هجريه. حنا تهلينا فيكم، 2025 هجرية غتنظموها. وعيطوا على مرت قاسامه، ديك صوفيا بلامان، ديك مرت قاسامه اللي بركة كتهضر، قالت لهم حكا حنا غادي ننظموا كاس العالم وغادي، وانتم نظمتوا تا اودي. خلينا، ما كنبغيش نخسر الهضره، ولكن سمعوا سمعوا. Coupe d'Afrique ان شاء الله 2024 في الكوت ديفوار، حنا نديروها في 2025، نزيدو نديوها، حنا نديروها في 2025، نزيدو نديوها، وال demi-finale ان شاء الله la Coupe du Monde. وانتي سيري قلبي على راجلك اللي طلقك مباشرة في ال live، سيري قلبي عليه. علاش؟ لانه صوت على هذا مجيدو طيط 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 وانتي تطلقي، ما كنتيش باغي. ودابا وليتي عطاوك ما عرفت واقيلا ايفون ولا ما عطاوك فلوس، وليتي كتجي ديما راه الشهر تجي تخلصي. دابا كتعايري فيهم، وراه تجيبو اللي جبتو، الشي تجيبو اللي جبتو، ما يقدرش على فوزي القجع. فوزي القجع حاكم افريقيا دابا، ما حكمش بالقوة كما كتقولوا ب الجوساسه ولا ذاك. ها الجوساسه كتعرفوها نتوما، هي مات عيسى حياته، عام مشى عيسى حياته ويقطع عليكم الموضوع. المهم تحياتي للمغاربة فين ما كانوا، وكنفتخروا بهم والله الا كنفتخروا، كمغربي كنفتخر بالمغاربه، كذلك كنشكرهم. ما تنساوش المغرب راه عنده تجربه كبيره. عندكم صحاب التجربة ديال الشان هذاك اللي درتو نتوما اللي كتفوحوا به، الشان الشارع ما قعدوش، الشارع تا بغا ينظمها. المغرب عنده تجربه عالميه. عقلتوا على الموندياليتو، شو الفروق اللي جاو، شتي الافريقيا اللي كانت كتهضر على المغرب. ونزيدكم ثاني، واش عندكم تجربه في كاس العالم؟ عندكم حدكم الربع ولا الثمون، الثمون لا الثمون الثمون. المغرب وصل النصف النهائي ديال كاس العالم. كذلك المنتخب النسوي راكم شفتوه في كاس العالم. نتوما حقك ما لعبوش، قال لك حق لا لا ما لعبتوش، ما قيدتوش، ما دايرينش واحد استعمال الزمن، ما دايرينش، ما كان، وانتم ما كتعرفوش، تابعين غير دوك البوليزاريو كتوكلوا فيهم، راه ما حصلوا عندكم. ديروا فرقه من عندهم وخلوها عندكم، لعبوا في داك ال terrain الجديد اللي ما فيهش ال gazon، اللي كتصبغوه غير بالخضر كتصبغوه. والله الا قال لك المغرب نظم المونديال، الموندياليتو نظموا، كذلك مشى لنصف النهائي هذا المونديال اللي رفع السقف التحديات. وكل ما راكم عارفين راه وصلنا النهاية ان شاء الله. ولكن ما نساوش كاين الفوتسال المغربية ثاني راه في العالميه، كاين الكره الشاطئيه، كاين الكره ديال المكفوفين ما شاء الله تا هما راه متالقين، كذلك قصار القامة ما شاء الله راهم غيشاركوا في كاس العالم، اللبؤات راكم شفتوهم شاركوا في كاس العالم اول مرة واول منتخب كيوصل. واشتي نزيدكم ثاني ولا بلاش؟ ها المهم تبارك الله تبارك الله تبارك الله، هذا خصنا نصفقوا عليهم تبارك الله. وعندنا هادشي كلشي وما تاهلوش. وما تنساوش حنا راه قادمين، لا هذه راه غير بروفا ديال 2025، حنا المهم ديالنا. الاراضي المحتلة راهم اللي خداو هذاك البولوزاري عاطينا لهم في هذيك تندوف، مع العلم ان ديك تندوف ترى هي مغربية وغادا ترجع ان شاء الله باذن الله، بغيتو ولا كرهتو. حنا دابا غادا نكملوا من هنايا، حنا بقات هذاك التويشيات الاخرين، لان الصحراء راه déjà راه محطوطة. وكنشكر الاخوان دوك اللي كانوا كيتشفاو فينا، كيقول لك حكاره ضربهم الزلزال والديور، الحمد لله راه كلشي غادي يتصايب باذن الله. اما نتوما الديور ديالكم راه رايبين بلا زلزال. يلا نشوفكم ان شاء الله، تحية لكم جميعا، وكنشكر جميع المغاربة. ما تنساوش تابوناو معنا. و بلاتي بلاتي، كاينه شي مكالمة، التليفون كيصوني، كاينه مكالمة. الو الو، هي نعم، هي والو، ملي كتعيط اخويا من مصر؟ اييه مرحبا خويا مرحبا. كاين ما نعاود، كاين ما نقدرو، خبر عاجل اخوان، كاين خبر عاجل غادي تسمعوا كلشي دابا، كاين خبر عاجل، خبر عاجل، سمحوا لي، خبر عاجل غادي يكون دابا. واخا انا غادي نقولها باش نديرك في هذا speaker باش تهضر انت الاول. نعم خويا، على قبل المقابلة ديال المغرب، التنظيم علاش مالو؟ قول والله اخويا ما فخباريش اخويا. شكرا اخويا على الخبر هذا، شكرا شكرا. اسمح لي انا غادي نقولوا لهم تما مباشرة. OK اخوان، واحد المكالمة جاتني غير دابا، انا في ال live جاتني دابا من الاتحاد الافريقي، قال لك راه غادي يعاودوا انتخابات يا حيت طعنات في هاد النتيجة، طعنات فيها واحد الدولة ديال هكا يا خويا. ان شاء الله امتى غتعاود انتخابات؟ ان شاء الله 2040 غيعاودوا انتخابات. صافي، شكرا خويا، يلا السلام عليكم. شي خبر عاجل حصري، ها قال لك انتخابات غتتعاود لان طعنات فيها دولة الجزائر. يلا نشوفكم ان شاء الله في 2040 باش نعاودوا انتخابات. السلام عليكم.